ابو علي ما تفيد، نحن ويا ابو علي. احنا الشارع راح انقطعه، الشارع انقطع، الشارع انقطعه. عمون علينا، عمون علينا والله. مصاب واحد، شد فخذنا، شد فخذنا. مصاب واحد، مصاب واحد، مصاب واحد، احنا مصاب واحد. علي لولي، لا بابا لولي، عليكم فيكم التوبة. الله يحفظك، ما تدرينا والله، والله كثير. وين تريد بينا وزير الصحة؟ رئيس خلية الأزمة؟ وين تريد بينا أنت؟ وين تريد بينا؟ أنت دكتور وتعرف كل زين، أنت دكتور وتعرف الجثة ورا 6 ساعات ينتهي الفيروس، مو 6 ساعات، يوم وينتهي الفيروس، احنا صار لنا 8 أيام، اليوم يلا طيتونا الجثة مالتنا وجايبينها بجولة على ديالة، 3 ساعات نمشي بهاي الجولة باعوا، حتى شوارع ما مبلطة، جايبينها بجولة، جايبينها بجولة، تعالوا دفنوا هنا، كل شيء ماكو جولة، اذا بيهم بمجرى، بمجرى تذبونه، بمجرى تذبونهم، ليش؟ ليش شنو هم؟ حتى الارهابيين ما عاملتوهم هيك معاملة، انت دكتور وتعرف، انت دكتور وتعرف، انت وزير الصحة وانت رئيس خلية الازمة، وانت مكلف عن تدز الجثث للمقابر مال اهلها، انت تعرف كل زين، تتعامل ويا الجثة بشكل صحيح وتدزها للمقابر مال اهلها. وشوف ليش؟ وشوف ليش؟ وزير الصحة هذا ما في.